ما بعرف كيف بدي اجيب لك اياها، بحاول اخففها. حتى انا زعلان من القياده الفلسطينيه، يعني انا زعلان من ابو مازن، من اللجنه التنفيذيه، ومن الفصائل الفلسطينيه كلها. هذه صفقه ما بنقال لها لا بس، هذه صفقه اذا بتقراها ما بتقول لا بس، لا تكفي لا، هذه بتقول اعلن عدم اعترافي باسرائيل، الاحتلال الاسرائيلي باطل كله، من البحر للنهر، من راس النقوره لا ايلات، نهائي لا نعترف باسرائيل ولا نعترف بالمشروع الصهيوني، هذا ما لدينا وردها ان استطعت، ويعملوا اللي بدهم اياه. اما انك تقول لا لصفقه القرن، انا لا يمثلني هذا الموقف، لا لاسرائيل، لا للاحتلال، لا للصهيونيه، لا للمشروع كله. وهم بدهم ايانا. انا بقول لك في يوم من الايام اذا انا حكمت فلسطين، في يوم من الايام ممكن اوافق، ممكن بعد ضغوطات ويبوسوا ايدي، ممكن اوافق اعطي 7% من فلسطين حكم ذاتي لليهود تحت اشراف.